بنعمل حاجه، احنا عارفين نعمل حاجه، لا نعمل نسال عليكم، صعبان على اصلا ان انا عايش ومش عارف اعمل حاجه لان لا يا عم نسال عليكم. هو احنا عارفين نعمل حاجه؟ هو احنا عارفين نعمل لكم حاجه؟ ده انا مكسوف من نفسي ان انا عايش. اعتذروا لنا لاهل غزه. اوعى تصدق حد يقول لك اصل ده، اوعى تصدق حد والله يقول لك اصل ده شغل مخابرات. احنا كلنا لو اتحطينا في الموقف ده هنعمل كده. اه والله. هو مش شغل مخابرات، شغل مخابرات انه يفهمك ان احنا مكسوفين. طب خش على صفحه خنازير السيسي صفحته، هيقول لك ده احنا اكتر دوله ساعدنا غزه. هو انت فاكر يعني الراجل بتاع التوك توك ده يعني غني؟ ده شقيان بس مصري. دول المصريين. اه والله. وانا ليه بتنرفز وبيركبني 100 عفريت لما الاقي واحد يشتم الشعب عموما؟ انه غلط. ثورة المفاصل جاية تقضي على كل فاجر. ثورة المفاصل جاية تقضي على كل فاجر.